المعلومة أسيادنا كتقول أن عندنا علامتين رئيسيتين ما عندهمش الثالثة. العلامة الأولى اللي عندها شرطة واحدة كتمنع قلنا التوقف فقط، والعلامة الثانية اللي عندها جوج شرطات كتمنع الوقوف والتوقف، يعني ما كاينش شي علامة ثالثة أو شي علامة أخرى كتمنع الوقوف بوحده أبدا أبدا. ديموندات، السلام عليكم. كي دايره الصحيحه، كي داير المورال، كنتمنى كلشي يكون على خير وبخير. اول حاجه كنقدم اعتذاري على هاد الغيبه، كان عندي شرحيل وشروينه بلا ما نطول عليكم نبدا نشكي. قبل ما ندوزو لهاد الفيديو الرائع اللي غادي يبرد لكم القلب، غادي نعطيكم واحد التوضيح للاخوان الرجال اللي صراحه كنكلم كل احترام وشرف كبير ليا انكم تكونوا في القناه وكتراسلوني، وصراحه ملي كنقرا لي كومونتير ديالكم كنفرح بحالكم بحال جميع ديموندات. شي وحدين قالوا لي علاش كتقولي او تتكلمي غير مع البنات، واش حنا ما محسوبينش؟ لا، راكم محسوبين وكل شيء فوق الراس، غير حنا كي كتقولوا نتوما لي فام دابور داكشي اش كنقدم الديموندات هما الاولى، اما الهدف هو انكم تعلموا كاملين وتستافدوا كاملين. واللي حشمنا والله يجعل سيدي ربي يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه. ويلا نبداو على بركه الله الفيديو المتميز. لا فيديو ديالنا ديال اليوم او درس اليوم كيتعلق بعلامات الوقوف والتوقف. كيف ما وعدتكم في لا فيديو اللي فات اني غنشرح لكم هاد العلامات بانواعها بشكل مفصل، اللي غنطلب منكم هو شويه ديال التركيز باش توصلكم المعلومه بشكل واضح ومفهوم. اول حاجه غادي نبداو بها هي غنشرحوا معنى ديال التوقف والمعنى ديال الوقوف وشنو الفرق بيناتهم وشنو الدور ديال كل علامه. هادو هما العلامتين الرئيسيتين اللي عليهم داير الفيلم كامل اللي دورت لكم عليهم بالاصفر، اما الباقي فهما غير انواع ديالهم. نبداو بالشرح ديال العلامه الاولى اللي من جهه اليمين اللي فيها شرطه وحده. هاد العلامه هادي كتمنعني من التوقف، يعني ستاسيونمون. عقلوا اللي فيها شرطه وحده كتمنع حاجه وحده اللي هي التوقف. وشنو هو اصلا هذا التوقف؟ التوقف هو انك تسكت الطوموبيل ديالك وتسورتها وتمشي في حالاتك، كتخليها بوحديتها لواحد المده اللي هي طويله. اما الوقوف الفرق بينه وبين التوقف هو هذاك الحرف ديال التاء اللي كيعني الكثير. فالوقوف تتكون مده ديالو قصيره وكيخصك تبقى داخل السياره، او الا كنتي مضطر انك تنزل ضروري عليك تكون قريب منها بزاف. على سبيل المثال غتطلع شي حد من العائله او شي حد من الاصدقاء، غتنزلو، غتاخذ شي صخيره تحطها في الكوفر هكا، المهم غادي تقضي شي غرض فيت في. هذا هو المعنى ديال الوقوف. فكنتمنى انكم تكونوا عرفتوا شنو المعنى ديال الوقوف والتوقف وشنو الفرق بيناتهم. ودابا غادي ندوزو للعلامه الثانيه اللي من جهه اليسار باش نشرحوا شنو الدور ديالها. هاد العلامه سيادنا اللي هي على شكل في او اكس اللي فيها جوج شرطات، يعني كتمنع ليا جوج حاجات. عقلوا الوقوف والتوقف، لا غير استاسيونمون. واحد الاشاره او معلومه جد مهمه بغيتكم تسمعوني مزيان وتعقلوا عليها، ما يدوخكمش شي واحد. سمعوني مزيان، لان للاسف الشديد ضربت واحد الدويره في اليوتيوب ولقيت بعض الناس كيوصلوا المعلومه غلطه، وانا يعني ماشي كنشكر راسي ولكن كنتمنى منكم تاخذوا من مصدر موثوق المعلومه، خصوصا المبتدئين، لان ملي كتاخذ المعلومه من البدايه ديالها وكتكون غلطه كيصعب التصحيح ديالها. على كل حال المعلومه اسيادنا كتقول ان عندنا علامتين رئيسيتين ما عندهمش الثالثه. العلامه الاولى اللي عندها شرطه واحده كتمنع قلنا التوقف فقط، والعلامه الثانيه اللي عندها جوج شرطات كتمنع الوقوف والتوقف، يعني ما كاينش شي علامه ثالثه او شي علامه اخرى كتمنع الوقوف بوحده ابدا ابدا. ودابا غادي ندوزو نبداو نشرحوا الانواع ديال العلامه الاولى اللي هي ممنوع التوقف. هادو اللي كاينين في السطر الاول كلهم الانواع ديال العلامه الاولى اللي ممنوع التوقف. اول علامه عندنا اللي هي هذه باللون الاصفر اللي مصحوبه بسهم كيشوف في جهه اليسار،
اش كتمنعني هذه كتمنعني من التوقف في جهة اليسار فقط. اما هاد العلامة الثانية اللي مصحوبة كذلك بسهم كيشوف من جهة اليمين، فهذه كتمنع لي التوقف على جهة اليمين فقط. والعلامة الثالثة مصحوبة بجوج ديال الأسهم، واحد كيشوف جهة اليمين والآخر كيشوف جهة اليسار، فهي كتمنعني من التوقف على الجهتين بزوج، يعني على اليمين وعلى اليسار فقط. وهذا النوع الرابع أو العلامة الرابعة اللي مصحوبة بسهم كيشوف لتحت أو في الأسفل، فهاد العلامة كتمنعني من التوقف قبل العلامة فقط، أما من بعد العلامة فالتوقف مسموح. أما بالنسبة للنوع الخامس أو العلامة الخامسة فهي نوعا ما مختلفة عن باقي الأنواع، لأنها كتعتبر السهم اللي كيتوجه للأعلى كأنه غير موجود، وبالتالي كيسرع ليها ما كيسرع لباقي علامات المنع. وللتذكير أن جميع علامات المنع بما فيهم علامة الوقوف والتوقف كتطبق من عند العلامة. غير هنايا هاد العلامة الوقوف والتوقف عندها مدة صلاحية اللي هي كتطبق من عند العلامة، وكتنتهي هاد مدة الصلاحية عند ملتقى الطرق. من طبيعة الحال وكنعاود نأكد عليها ما تكون مصحوبة بحتى شي إشارة، يعني غير العلامة بوحديتها، أو تكون مصحوبة بهذا السهم اللي كيشوف في الأعلى، لأن هذا هو السهم الوحيد اللي ما كتعترفش به العلامة، يعني كيف كاين كيف ما كاينش. أما هذا النوع الأخير العلامة اللي مصحوبة بجوج ديال الأسهم، واحد كيشوف لتحت وواحد كيشوف الفوق، فهي كتمنعني من التوقف قبل وبعد العلامة. ودابا غادي نمشيو للعلامة الثانية ديال ممنوع الوقوف والتوقف ديال زوج شرطات. غنبداو ونشوفوا الأنواع ديالها. أول نوع هو العلامة اللي مصحوبة بسهم كيشوف جهة اليسار، كتمنعني من الوقوف والتوقف على جهة اليسار فقط. أما النوع الثاني فكتمنعني هاد العلامة من الوقوف والتوقف على جهة اليمين فقط. النوع الثالث كتمنعني من الوقوف والتوقف على جهة اليمين وعلى جهة اليسار بزوج. أما النوع الرابع فهي كتمنعني من الوقوف والتوقف قبل العلامة فقط. أما النوع الخامس فنفس الشيء اللي تكلمناه عليه على النوع ديال العلامة ديال التوقف، نفس الشيء كتطبق على هاد العلامة ديال ممنوع الوقوف والتوقف اللي عندها السهم كيشوف الفوق، يعني هي هذاك السهم كاين بحال ما كاينش، ممنوع الوقوف والتوقف بعد العلامة. أما النوع الأخير فكيمنعني من الوقوف والتوقف قبل وبعد العلامة. ودابا غنمشيو نتعرفوا على انواع اخرى من ممنوع الوقوف والتوقف، ولكن هاد المره ماشي على شكل علامات بل على شكل ارصفه عندها الوان مختصه بها. لاحظوا معايا هاد الصورتين مختلفتين من ناحيه لون الرصيف، سواء اللي على جهة اليمين اللي الرصيف ديالها متصل باللون الأصفر، أو الصورة الثانية اللي اللون ديالها متقطع ما بين الأبيض والأحمر. بغيتكم تعرفوا بأن هاد اللونين واخا هما مختلفين ولكن راه عندهم نفس الدور ديال هاد العلامة اللي كتشوفوا ممنوع الوقوف والتوقف بزوجهم. كاين بعض الاختلاف ما بين هذا الرصيف اللي مقطع ما بين الابيض والاحمر، ولكن تاكدنا وثبت انه كيمنع الوقوف والتوقف بحال الخط المتصل الاصفر. والرصيف او لون الرصيف اللي كيمنع التوقف فقط هو اللون الاصفر المتقطع بحال اللي كتشوفوا في هذه الصوره، وكيدير نفس الدور اللي كديروا هذه العلامه. وكاين بعض الاماكن اخرى اللي كتكون ممنوع فيها الوقوف والتوقف، وهي كتكون خاصه بحال الطاكسيات، مكان للطاكسيات والطوبيسات، الحافلات، وكذلك في ملتقيات الطرق. غير اللي بغى يتوقف كيتوقف ب10 متر قبل او 10 متر من بعد ملتقى الطرق. كذلك ممرات الدراجلين وامام شي كراج او خروج سيارات. وكذلك الوقوف والتوقف تيكون ممنوع في طريق السيار، لانك تكون باحة الاستراحة فيها كل شيء، وشريط التوقف الاستعجالي في حالة الخطر فقط. وما نسوش كذلك ممرات الدراجات، نفق، راس العقبة، وممرات السكة الحديدية بحواجز او بدون حواجز.
غير سمحوا لي وصافي على هذا الصوت البغرغر ولا المنغنغ ولا ما عرف شنو. اختكم راه مريضه واخا ضحكوا عليا تقولوا لي غبرتي حتى غبرتي ونهار جيتي تسجلي لينا فيديو جايه انا مريضه. ايوا هادشي اللي عطا الله، غير سمحوا لي وصافي. المهم عزيزاتي الدياموندات، اعزائي الكرام، كنتمنى ان لا فيديو تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا. خليتكم على خير، كنتسنى التعاليق ديالكم الطيبه، والله يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه. خليتكم على خير والسلام عليكم.